السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم، قناة معيشة جزائرية. كما راكم تشوفوا معايا السلعة راهي داخلة بقوة، تبارك الله ما شاء الله. نتحداكم تصيبوا هاد la qualité. يعني احنا في هذا ان شاء الله في هذا الموسم تاع الصيف insistيت على qualité، parce que رانا نشريو صوالح ونندموا عليهم. يجي tissu ماشي هذاك، تصبني خطره زوج يروح، la qualité ما كايناش. انا جبت هاد المرة غير la qualité و la variété راها. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، كل شيء راه متوفر، داخل les robes، داخله سجيده، داخل البسات تاع الدار كاع اللي تمناوهم وكان اللي في عقلكم، داخل les fonds de robe، les robes mini، les robes midi، حاجة اللي تدوروا عليها راها داخله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الخمار راه داخل، النعالات تاني دوك نوريكم راه داخل. تبعوا la vidéo وراح نبدا لكم ب les robes. voilà البنات، هذا يعني من المصداقية بغيت نوريه لكم ما هي الكمية نفدت. هذه جبناه، جبنا حبيبات، انا خفت منهم قلت les robes منا، جبت 8 الحبات بقات لي غير حبه. قبل ما ن présentيهم، قبل ما هذا كملوا، شوفوا la qualité البنات كي دايرة، style foulard بالحزامه نتاعه، ها هو تاع الترك في l'original، حاجة اروع ما يكون. tissu foulard كما قلت لكم، جايب la fermeture في التالي في الظهر تاعه. هذا نتحداكم تصيبوه اقل من 620، يا 650 يا 700، حنا جبنا لكم 500 الف. شوفوا كيفاش داير، قلت لكم نتحداكم تصيبوهم اقل من 620. voilà البنات، دخلنا لكم هذا الموديل الثاني. هذا جاي هكا ب les boutons كيما راكم تشوفوا. هذا يجي اللي يلبس style شرعي ويجي تاني les grandes tailles، خاطر جاي plissé. voilà البنات، شوفوا كيفاش داير، اروع ما يكون، tissu في ال premier. بنات هذا حاجة locale mais la qualité، صدقوني انا déjà سقسيت صاحب المحل قلت له هذا ترك، يعني نعرف la qualité، ني عارفه بلي la qualité تاع الترك impossible، يعني كي يخدموا la finition هنايا يخدموها. بنات هذا باقتنا غير les grandes tailles، باقتنا taille 46 و taille 44، بصح تلبس حتى 3 XL. حتى البنات الجلابه كملت، ما بقاتلناش، بقاو لنا زوج حبات. زوج حبات راها في ال taille grande taille، يعني اللي تلبسي 3 XL 4 XL الجلابه تاعك راها باقية، راها عندنا. et voilà البنات، نروحوا لكم دروك المراكشيه. مراكشيه دخلناها لكم بقوه، مراكشيه في الطويل كاع les couleurs. هاي جاية taille standard، بصح هي ماشي standard، يعني كاين اللي جايين حبات وافين وحبات كما راكم تشوفوا. دخلناها لكم بزوج تاع les séries راها متوفرة. تاني برد الحال البنات، شوفوا هذا الموديل، شوفوا لي كيفاش داير، يجي بال volant من تحت كيما هكا، يجي style simple، الباس روعه روعه روعه. شوفوا كي داير plissé، يعني هذا يلبس les grandes tailles ولا حتى les petites tailles اللي يبغيو حاجة واسعة وبارده في الدار. هذا robe climatisée من الاخر. voilà البنات، هادو يلبسوهم حتى على كيما هذا الموديل الثاني، تاني جايب les boutons كيما راكم تشوفوا، ويدي هكا تاني جايين في large ولتحت فيه ال volant كيما هكا. ها هو هذا البنات يجي حتى الخرجه تاع بحر ولا يجي شباب. والسومه راهم قل من 130 120، راهم سومه شابه ان شاء الله. دوك نشوف ال bon، بصح نديرت لكم سومه شابه. voilà هذا كيفهم، وهو جاي شوية في الطويل. شوفوا البنات تاني جايب ال volant، هذا طويل، هادو شوية عند العظمة تاع الرجل شوية طويل، يعني ما بين الركبة والعظمه، وهذا normal طويل كيما راكم تشوفوا. ايه ما وريتكمش les couleurs، كيما هذا الموديل راه فيه كاع les couleurs تاعه، هذا تاني راه فيه كاع les couleurs تاعه، هذا تاني. البنات ما تملوا ما تكلوا ما تملوا، الفيديو راح يجي طويل، الله غالب الله غالب. نتوما عليا مريم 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 تصوني في التليفون هبلتوني، دروك انا وقتي باش نهبلكم. voilà البنات، داخله عاود هاد البدعيه، شوفوا كي دايرة cuteness، شوفوا شوفوا. تجي هنايا تاني ديها demi-manche وتجي عريضه. هادو جبتهم spécial اللي يضلوا يلوموا فيا ماكش تجيبي لنا العرض، ماكش تجيبي لنا العرض. voilà ها العرض ها العرض، شوفوا les couleurs تاعها كيفاش دايرين، اروع ما يكون، فيها كاع les couleurs تاعها. ودخلت لكم هذه تاني حاجة شابه. هادو كاع اللي راك تشوفيهم standard، بصح يعني يلبسوا. هذه شوفوا كيفاش تجي دايرة ثاني، هذه السومه نتاعها راها في المعقول، و la taille standard، تجي طويلة، les couleurs تاعها كاع شابين. شوفوا هكا هذه في اللبسه تاعها روعه روعه روعه. دخلنا لكم ثاني هذه âgée شوية تاع النساء، ثاني جاية هكا بالباطين بالقفايل باطين، وهنايا تجي شابه طويلة، والسومه نتاعها ثاني كما قلنا. راها في المتناول. نزيد نكمل لكم البنات les modèles. دخل هذا الموديل الروعة، شوفوا جبته لبناتنا نلبسوهم في العيد الصغير. تكون عندك تحضري به العراس، ماشي العراس les soirées، هكا تحضري به الخرجات، تلبسيه في الدار. سنوريكم على المانكي كيفاش جاي. شوفوا البنات كيف المانكي كيفاش جاي، حاجة روعه طويلة، يلبس غير les petits في هادو، يلبس حتى L، يلبس حتى L. Voilà les couleurs نتاعها، هما les couleurs، كاين ال bleu، ال marron هذا، وال vert هذا. شوفوا البنات tissu اروع ما يكون، والسومه ما نهضرش. Voilà البنات، دخلنا لكم هادو les robes midi، هادو اللي تبغيوهم بزاف، هما داخلين، ها هما كاع les modèles، هما يبيعوهم 100 120، حنا جبناهم شحال سفيان؟ 90,000. ها 90,000، وروحي لبسي la robe تاع العيد. ها شوفوا كيفاش دايرة، اروع ما يكون. Les couleurs تاعها راه كاينه quantité. ثاني نروح نوريكم هاد les robes الروعه. صبروا نوريكم هادو اللبسه تاعهم كي دايرة البنات. هاد السومه اللي رانا نبيعوهم بها، كيفها كنا ندورو في هذا، شحال قالنا جملة ملي كنا في المدينة الجديدة ندورو، شحال قالنا؟ 100، 140، واه 140. حنا جبناها لكم في المحل 140. شوفوا كيفاش داير، يجي coton. صبروا نوريكم les modèles اللي متوفرين. شوفوا كاين هذا les couleurs تاعه، هاد ال noir، شوفوا كيفاش داير هذا البنات، coton. Les couleurs راهم بحال تاع les couleurs، كاع les couleurs راهم اللي يجيو في بالكم. هذا اللي بغيتي c'est coton، حاجة شابه بالكروشي. ها هو، شوفوا ال vert بال noir، هذه شابه، ال beige، ال blanc. هادو الباسات و même temps des fonds de robe، تلبسيهم هكا ترقدي بها ولا ماش حد déranger ك. دخلنا لكم عاود هاد التحفة هذه، كنا خدمناها العام اللي فات وهاد العام عاود دخلت. لا غالب، هذه انا وصيت على زوج تاع les motifs وغلطوا لي، سقدوا لي غير motif واحد. كنت موصي على هذا ولا واحد اخر، parce que هذه تمشى لنا بزاف، هذه تمشى روعه. Voilà البنات، هما les couleurs تاعها، كاين ال jaune moutarde، ال saumon، ال grenat، كلشي في اللبسه تاعها. نوريكم البنات في اللبسه تاعها كيفاش تجي. هاي هي، هاي دي présenter، تجي بال volant، حتى هي شابه، coton وتاع l'importation، حاجة تاع الترك، روعه روعه روعه. مات لبالي بلي طول الفيديو. روح لكم هذا الموديل هذا البنات، راه داير هادي تاع العيد، كتانها ما يشرب ما تخسر. Déjà كنت تشوفوا كتانها راه ثقيل، حاجة ثقيلة. هادي كما يقول لك مغربية يقولوا لها ولا مراكشيه، مش عارف، بصح في السوبر حاجة لوكس. جاي هنا بالقيط. شوفوا les couleurs اللي فيها، روعه روعه روعه. Voilà البنات، ها باينة باللي طويله، ما فيهاش تا motif. على هذه راح نوريكم غير الصدر. Voilà البنات، هذه تاني راها متوفرة في المحل. نروح لكم les robes. هذا ما هذه بنت ماشي بنات، ماشي fond de robe، هذه غوب تاع دار، ديكولتي، يجي بالكروشي. شوفوا كيفاش يجي plissé. البرد البرود، كي نكون نطلق les stories فيسبوك. شوفوا البنات، تجيب الكروشي، حاجة تاع الترك، tissu coton بارد، حاجة روعه. Les couleurs غير الفن. غير قلت لكم البنات، كي نكون نطلق في les stories نقول لهم لبسيها وردي عليا وما تندميش. بقاو يجيو الحانوت يقولوا لي ورينا هذه، لبسيها وردي عليا وما تندميش. Voilà، انا دخلت لكم لبسيها وردي عليا وما تندميش. Voilà البنات، هما les couleurs تاعها، كاين les couleurs كاع شابين. ثاني داخله هذا ال fond de robe هذه، شوفوا كيفاش تجي، تلبسيها fond de robe ولا تلبسيها غوب هكا في الدار. شوفوا كيفاش يجي ال motif تاعها ب la dentelle، حاجة لوكس. هذه تاني شوفوا اللبسه تاعها كيفاش تجي، اللي وريتها لكم الموديل الاول. و les couleurs تاعها راه فيها كاع les couleurs. ها هي، ها هما البنات les couleurs تاعها. هذه ما تلبسش les grandes tailles بزاف، هذه حدها XL. البنات تاني داخله هذه اللي راها tendance روعه، شوفوا كيفاش دايرة هذه البنات، راها tendance كاع بزاف. دخلناها لكم ب les couleurs في اللبسه تاعها. هاهي في اللبسه تاعها كيفاش تجي، صبروا نزومي لكم. هاهي، voilà البنات، ها هي. هذه هي داخله تاني هذا الموديل الثاني، هذه تاني fond de robe. شوفوا كيفاش دايرة ب la dentelle، coton، حاجة de qualité. Les couleurs تاني تاعها هما متوفرين كاع les couleurs. البنات راني نسيي نسرع في الفيديو، يديا وجعوني بصح الله غالب. شوف هما كاع les couleurs تاعها. ثاني داخله هاد la robe croisée في الظهر. هيا جات نوريها لكم. Voilà البنات، شوفوا شوفوا ال tissu كيش داير. قلت لكم هاد الخطرة جبت لكم غير ال tissu، غير la qualité، غير fort. ها هي حاجة اروع ما يكون. تاني البنات داخله هاد البيجاما، شوفوا كيفاش دايرة. هذه tissu تاعها روعه تاع l'importation. شوفوا كيفاش دايرة، تجي pantacourt، تجي باردة، style رفروفي. Les couleurs فيها ال rouge، ال noir، le vert d'eau، هادو هما les couleurs تاعها. الحمد لله. دخل تاني هاد ال bustier short، هذا عاود في la qualité حاجة شابه تاني. شوفوا كيفاش يجي داير في هاد la touche هنا تاع la dentelle pointue تاعه، وال bustier تاعه كيما راكم تشوفوا. هذا يلبسوه تحت الملابس وحتى في الدار، يعني تلبسيه لدارها وحدها تاني تلبسه. Voilà البنات، هذا عاود هبلتوني على هذا الموديل. هو دخل، هو الشورت نتاعه تاني. هذا يتلبس underwear ويتلبس في الدار comme un pyjama. هادو كاع يتلبسوا تحت الملابس وتلبسوا تاني pyjama. Les couleurs نتاعه تاني فيه كاع les couleurs. هذا فيه ال saumon، فيه ال grenat، فيه ال bleu nuit، le vert d'eau وال noir. هذه هي البنات. تاني داخل هذا الخمار طويل simple، هذاك 50,000. داخل هذا تاع الساتان، هذا تاني الساتان طويل تاني داخل في les couleurs تاعه. دخلنا لكم عاود هذا ال ponté، هذا الروعة روعه روعه. راني طلقته story، دوك نحط لكم تاني في la page. داخل هذا الخمار سواغي، ما بقاتلناش حبه تانية كملوا. داخل تاني هذا تاني حاجة شابه. دخلنا ال carré في الساتان. دخلت لكم هاد الاناقة، تخيلوا léopard مع Louis Vuitton، يعني تخيلوا كيفاش يجي هذا carré بنات. Taille large، ماشي petit، جاي صغير، جاي وافي. ودخل هذا الموديل تاني اللي راه تاع عاد جديد داخل الاسواق، يجي style حريشه هكا foulard، tissu foulard، وفي هذا هنايا ال plissé. تلفت لي الهضرة. Voilà البنات، ما نسيت لكم والو normalement. دروك نروحوا لكم للنعاله. ولا نعاله، تبعوا la vidéo الثاني باش ما يجيش فيديو طويل. ديروا غير في هذا، ديروا غير هذا البنات، ديروا غير هذا باش ما تبقاوش باش يدخل ضربه واحدة. Et voilà، دخلنا لكم هذا الربعه القصيرة. اختي اللي كنتي تلبسي نعاله ثاني لو تحشمي، صاي دخلناها لكم عالية. Voilà، شوفوا نعاله كي دايرة. دخلنا لكم هذا الموديل في البابور جديد نتاع جديد. شوفوا كيفاش دايرة، ها لبسيها اروع ما يكون. دخلنا لكم ثاني، مش عارفه السلعة اللي جبتها جديدة وريني. دخلنا لكم هذه تاع ال H ثاني، حاجة رطبه ليكس شابه. دخلنا لكم ثاني هاد ال H في الجوتشي، ثاني حاجة اروع ما يكون، ثاني تخرجي تبيه. دخلنا لكم ثاني هذه شحال دايرة؟ رخيصة هذه، المهم دخلنا لكم هذه تاع البابور ثاني، شوفوا كيفاش دايرة روعه. هذه la matière تاعها شابه. دخلنا لكم هذه البارح بنتي لبستها في اللبسه تجي اروع ما يكون. دخلنا لكم فيه هذا الموديل هذا، شوفوا كيفاش داير. هذا من 25، من 20 29 هكا، ولا من 22 ل 29. شوفوا كيفاش داير، sabot هو بلاستيك. دخلنا لكم عاود من 30 35، sabot هو بلاستيك. ما دخلتش في النساء هادو في l'âge كبير، ايه في l'âge هادي وهذه الكبيرة تاعها. دخلنا لكم هاد يعني هادي وهادي لبسوا من 30 حتى ل 41. وهادو دخلنا لهم هذا les oreilles، هادو les papillons les oreilles، دخلناها لهم من 22 ل 29. زيد هادو ثاني البنات، هادو mixte ولاد وبنات. شوفوا كيفاش دايرين، روعه روعه روعه. وريني les modèles. داخلين نعاود هادو البنات، قلت لكم رانا عاد نستفوا. شوفوا هادو فيهم déjà l'insigne تاع البحر، حاجة اروع ما يكون. داخلين عاود هادو حاجة روعه. هادو يجيو هاد البير ويجيو عاود ميكي ماوس ياك. دخلنا لكم عاود هادو تاع ولاد، هادو من 30 35. ها هي. دخلنا لكم ثاني هاد ال sabot وهاد ال claquettes، هادي روعه تجي مع الجلابه مع les robes، تجي مع كل شيء. ها voilà البنات، هذه هي المحل. ان شاء الله يفتح اليوم ان شاء الله من العصر نبديو نحلو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.